أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم तसल्ली से तवज्जो से सुनो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بلى من كسب بلى من كسب سيئة سيئة وأحاطت وأحاطت به به خطيئته خطيئته فأولئك أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار هم فيها خالدون خالدون هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة أصحاب الجنة هم فيها خالدون هم فيها خالدون